التحرير. يعني صراحة أنا في واحد الوقت كنت نهرب السلاح من إسبانيا من خلال المغرب باش يوصل للجزائر أثناء الثورة، والملك محمد الخامس لعب دورا رائعا يعني صراحة. لذا علينا نحن عندنا انتم تسالونا، والله تونس والمغرب يسالوا الثورة الجزائرية، بلا بكم ما كناش ننجحوا صراحة. فتح العلاقة، فتح الحدود، وإن شاء الله ننتهي من قضية الصحراء الغربية هذه. والصحراء الغربية أنا قلتها من زمان هنا في التلفزة المغربية، يعني هي بالنسبة لي مغربية واضحة، التاريخ يقول ذلك. كمان القوانين تاع الأمم المتحدة ولا ما قوانين يعني ما عندها حتى قيمة بالنسبة لي. وأظن أنه احنا ماشيين إن شاء الله الانفراج بالنسبة للعلاقات هذه. يعني الشعوب كما احنا، انا كي نجي هنا في المغرب صراحة يعني يحتفى بي من طرف الشعب، الناس البسطاء في الزنقة، في الشارع، في التاكسي، في هذه. كذلك المغاربة عندما يجيو الى اخره. انا التقيت عندما وصلت من في محطة مراكش، التقيت بواحد جاج عقلني، واحد مغربي يسكن عايش في الجزائر، يخدم يشتغل في الجزائر. قال لي فرح كذا. قلت له كيفاش حالتك؟ قال لي شوف والله راني روعه على الجزائر، نحب الجزائر، نبغي الجزائر. كيفاش حالتك؟ قال لي شوف والله راني روعه على الجزائر، نحب الجزائر، نبغي الجزائر.